الله بالخير، الله بالخير يا معود. يا ابو توصل. اخوي يا اخي طفيه، ما تستحي. يقول له طفيه. اي زبون صعد وياك. الله بالخير. الله بالخير والعافية. وين توصل؟ للبيت. وين بيتكم؟ بالركن. شوكر وتعباني. يا لا هيك دنا رافل؟ شنو انه؟ الكرتونه؟ لا قلبي. بلابل؟ لا قلبي لا. انت روح لغاد روح. ولك وين اروح؟ مو انت هذا زمال. يا زمال. يابا هذا مو انت. عبالي. ما قلت لي شنو ذني؟ ذني 5 ملايين. شلون؟ 5 ملايين فلوس وبسيارتي؟ اي 5 ملايين عليك؟ اي فتوى على كيفك بالطشات. 5 ملايين؟ اي مو يفزدن. فلوس لو بيض؟ لا فلوس. 5 ملايين. ايه وهمدك انت محمود، همدك على كيفك فتوى محمود ما تحب الشرعه. هاي روحي اهلا يا قلبي. عوف لك عرض هذا. عرض واحد ان شاء الله. اي هذا اهلا يا روحي. هلا يا قلبي، ما لا تخافين، الفلوس موجودات. اي هاي 5 ملايين، ايش عنك الله شاهد. يلا يا قلبي اعوضك وداعتي جميع لك الذهب وكلهن. يلا يا روحي دير بالك على روحك. يلا يا قلبي احبك. سلم لي عليه. لا وصلت للامك طبعا. ابو حمود نفس قلبك، قلبها ابيض. طيبة طيبة. راح مبينة من ال5 ملايين. دير بالك عليه لا ينبغر. لا اقول لك شو، احس روحك خايف اكثر من عندك. مو طبعا 5 ملايين مو شوي. ولكم 19 سنة باقونا، خالد طلع ال5 ملايين خليه يبوقونها. هي هم صدق. بس انا اقول لك شنو القضية. اي من تنزل من تاكسي لا تامن باي ابو تاكسي. ولد الحرام هواي. اي والله صدق. من تنزل من سيارة باوع يمين يسر يخاف ناس لك محفظة كرتونة. ولك وين ال5 ملايين حاطن بقلبي. ام حمود قالت دير بالك علي. اي الله يحفظك. ما دام مصتك. اي ام حمود فدوى لقلبك اطبق لنا هنا. وين؟ رحمه لامك هنا اريد دقاير. يعني ما وصلنا. لا ما وصلنا. صار. اي رحمه لامك دير بالك على الكرتونه. يمي 5 ملايين. 5 ملايين؟ فدوى لقلبك. روح انزل روح. شوية واجي. يلا روح. الله يحفظك ام حمودي. انزل يلا. اتهنى بالكرتونه الفارغة. استاذ بلا امر عليك، كرتونة مشي بيها امري اروح للبيت.